صار لي 4 سنين نباتي وهي أكثر 5 أسئلة بتوصلني عن هالموضوع. بس بدي أوضح شغلتين بالأول. الشغلة الأولى، أنت شو ما عم تاكل وشو ما كان نظامك الغذائي صحة وهنا على قلبك. أنا مو مهمتي إنه غير العالم وأقول لهم شو تاكلوا وشو ما تاكلوا، بس أنا جربت شغلات حلوة وفادتني بحياتي، ومهمتي إنه بس فرجيكم هاي الشغلات الحلوة، يمكن تعجبكم يمكن تصدمكم، بس على الأكيد رح تخليكم تفكروا بطريقة مختلفة. التوضيح الثاني، في نباتي فيجيتيريان اللي هو بيمتنع عن أكل اللحمة بس ممكن ياكل بيض وحليب. أنا نباتي فيجن، يعني ما باكل لحمة وكمان بمتنع عن أكل البيض وأي من مشتقات الحليب، وممكن كمان امتنع عن استغلال الحيوانات أو التسلية فيهم بأي طريقة مثل لبس الفرو. هي كتير سهلة لأنه معظم الأكلات اللي بلحمة ممكن تنطبخ بلا لحمة، بس عموما سجلوا عندكم: حمص، فول متبل، فتة، فريكة مجدرة محمرة، بابا غنوج، فلافل، لوبيا، فول أخضر، زيتون وفاصوليا، مناقيش، زعتر، رز ويخاني، ملوخية، محشي برياني، كشري، بامي، معكرونة، كبة برغل بالبندورة، كبب خضار مشوية، كفتة عدس، كوسة بالطحينية، تبولة، فتوشة والشربات بالأكل النباتي. يلا هات. يا أخي هالسؤال، عمرك شفت شي خيار عم يبكي؟ لا. إذا منرجع للكتاب الابتدائي ومنشوف تشريح البقرة وتشريح الموز، الموز ما بيتشرح، النبات ما بيتشرح، البقرة والفئران والضفادع هن اللي بيتشرحوا. فكروا فيها، النبات ما له جهاز حسي وعصبي مثل الإنسان والحيوان. الإنسان والحيوان بيشتركوا بالسمع والنظر والرؤية والتفكير والوعي والقلب والرئة والدم والجينات والتصرفات الاجتماعية مثل تكوين مجموعات وتكوين عائلة. انتوا بس تلعبوا وتنطوا على الحشيش مثل إذا دستوا على رجل قطة؟ لا. بعدين آكل اللحوم بيستهلك نبات أكثر من النباتيين، لأنه بدك هالقد نبات حتى تطعمه للبقرة وتطلع لك بقطعة لحم صغيرة. فإذا فعلا مهتم بإحساس النبات مفروض تكون نباتي. الأكل النباتي ما في دم وقسوة وضرب وسلخ وكهرباء واغتصاب وخنق وكل هالأشياء المقرفة. الله فرض الرحمة بس ما فرض أكل اللحمة. أكل اللحمة مو عبادة، هذا الشيء بقرارك أنت وأنتي. قراركم بإيدكم، لأنه إذا فعلا مقتنعين أنه أكل اللحم حلال، فهل الضرب والحبس والخنق والسلخ والكهرباء ومعاملة البقرة والدجاج على أنه شيء مو روح، هل هذا الشيء حلال؟ وإذا بتلاحظوا دائما ذكر اللحمة عليه قيود وشروط، وبيتطلب طهارة ورفق وخشوع، وإنه الذبيحة ما تتعذب ولا تشوف السكين، ولازم نتجه على القبلة اللي هي أصلا للصلاة ومناجاة الله. فالسؤال، ليش كل هالطقوس هاي مو موجودة على المزارعين والفواكه والخضرة والمي؟ أكيد لأنه النفس السليمة لما بتضطر إنه تاكل لحمة لازم تتهيأ نفسيا لهذا الشيء الشنيع. بس نحن حاليا بعصر مليان من الخيارات للأكل المحلي والمستورد، وفي أشياء موجودة طول السنة. فكروا فيها، أرخص وجبة بعصرنا الحالي هي أفضل من وجبة أكبر ملك من 50 سنة. انت مش اسد. البروز البسيط باسناننا ما بيتقارن باكلي اللحوم. حركة الفك والجهاز الهضمي تبع الانسان بيشبه اكثر اكلي النباتات مثل الغوريلا، وحيد القرن، الفيل، الزرافة. بعدين الاسد ما عنده خيارات اكل كتير مثلنا. بتشوفوا على التلفزيون بصحراء افريقيا ما عنده شيء غير غزال، حيتعشى غزال. ففكرة انه نسكر عيوني عن كل هالحقائق ونركز بمتعة اكل الشاورما لمدة 5 دقائق فكرة غريبة شوي. صحن فول فيه بروتينات أكثر من ستيك اللحم وأطيب، وصحن تبولة فيه كالسيوم أكثر من الحليب وأنفع. في كتير شعوب بالعالم نباتية طول حياتها وما بتعاني من أي أمراض. بالعكس، معروف الأكل النباتي إنه بيقلل الأمراض القلب والسكر والضغط. وهذا مو رأي أو دراسة بسيطة، هي حقيقة علمية مؤكدة. والدليل كتاب The China Study اللي درسوا فيه شعب الصين على مدى 20 سنة، واكتشفوا كيف الأكل العصري وأكل اللحم عم يأثر على متوسط عمر الشعب الصيني. وكتاب How Not to Die اللي بيذكر 15 مرض ممكن تجنبهم بالأكل النباتي. بعرف التحول للأكل النباتي بده شوية وقت، بس أي خطوة بتاخدوها ناحية هاي الاتجاه أفضل لصحتكم، للحيوانات وللأرض. وأكيد جسمكم رح يشكركم حتى لو كنتوا نباتيين يوم واحد بالأسبوع. رح أحط لكم بصندوق الوصف صفحة النباتيين على الفيسبوك، ووثائقيات وكتب ومصادر تانية بتحكي أكثر عن هالموضوع. إذا عجبكم الفيديو لايك، واكتبوا لي أسئلتكم بالتعليقات، إن شاء الله أقدر جاوب عليها كلها. وتابعوني على الانستغرام، في محتوى مختلف هنيك. وبشوفكم بفيديو تاني. سلام.